صافي انت هذيك شلاتس الا عاود يقول لنا سميتو انا هادي انت العقد، انا تقول راه ها هو. وهادي ça va حتى يلا ça va. حنا نهبطوا هاد الشيء اختي. Oui. شو ضريبة السفر؟ شو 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 شو, شو. ايه. شنو بقى؟ واه زاد شي هذا بطو. دخلناك بالله، قولي واش حنا مسافرين؟ ولا راح لي. ما فهمتش، راه ماشي مسافرين. واش دابا حنا راه زعما كنبغيو نسافروا باش نرتاحوا؟ غادي نسافروا باش غادي نضربوا تماره. وفي الاخر غادي نجيو عاوتاني هاد الحوايج راه رد. جايبينهم وطلع وكذا، راه خصنا نمشيو. ولا بغينا نسافروا خصنا نمشيو solo solo كيف؟ هز هز، قال سولو باش تلبس. والله مسافرين قال. بلاتي، علاش نسيتي خدتي انا؟ ولا لا هدى. لا، انت غادي انت وزيد الزين خدتكم خدتو، سمحي لي. ويلي باش ينعسوا بال coffre. دابا تيخطوا باش غادي نعاس، ماشي غادي مسافرين. دابا صافي، شنو بقى لينا؟ صافي، دابا هز هبط الباليزه للطوموبيل. بالي هي. وهذاك الشيء راه غادي يلبسوه غدا باش غادي يمشي، وانا تا انا هادو حوايج اللي غادي نلبس، هادوك اللي كنديرو في الكروسه تا هما يهبطوا، هاد ال sac تا هو يهبط. صافي، هذاك الشيء راه قال لك بغاني نديو يفرشوه. بقيت غادي شي حاجه، صافي غنسد. صافي، ما نزوال سي. دابا نوقفوا في محطة استراحة، أكيد خصنا نوقفوا في محطة استراحة ناخذ شي حاجة حلوة. كان الصهد، كان دابا بالي تحرك شوية البرد وانا ملبسة حوايج الصيف. هنا في دابا هنايا فينا محطة هادي توفيق برشيد ولا ديال؟ هذه محطة برشيد، هذه الاستراحة ديال برشيد. هادي الاستراحة ديال برشيد. انا غادا لي بحوايج لمراكش، والله اعلم، الله اعلم. هادي جليسه واعرة الصراحه، راه عمومي هذيك هما تيزيطو. شوف كي جاتك الجليسه انت ولدك هنا. عرفتي واحد الغربي هو اللي عجبني، انا عجبني زوين الجو. الصراحة. بنهار عرفتي كنا كنموتوا، ولكن دابا راه كاين اختي واحد الغربي اللي يا سلام مبرد. كيطلع ليه. الجو مبرد. مدرقه، مالك هذا؟ باغي تا هو يقول شنو عنده. عبر ولدي عبر، خرج شنو عندك. ما لاعبينش في صغركم وهذاك الشيء. ويلي توفيق طيب. ما لاعبينش اختي، ما لاعبينش. عندك يا توفيق تقطع شوية عاد كي ساقه ولا مع ادم. انا سهام سهام. ادم ولا توفيق حسبك دير. سهام سهام سهام. واش هذا كيضحك علينا؟ بركة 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 علي، بركة علي يا ولد. والله شاي هي الانجليز. هاكي التليفون. تا انا بيرجع. يلا نمشي ناخذ شي حاجة، يلا. شنو ندخل ماكدو؟ ويلي على ندخلوا ماكدو والو، تلقيني خليني تا انايا نزيد. عندي سابق سير من الفوق وطيحوا لي. لا ويلي منين انت؟ عاسي. لا لا. براسك. راه خصها شي يشد شي. نعاودو نعاودو. هذه ما تديوش على هذا. الفوق. ويلي. سير توفيق. والله تيخبط راسو. الله خلاص، ويا ميمتي. زيد زيد زيد. عندك فمو. زاد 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 زاد، راه شاد هو. زاد زاد زاد، كشفوا الحال، زاد. ما تبارك حنين. Welcome to مراكش. اول صباح واول فطور في مراكش. تندير لكم جولة ونوريكم الدار اللي كرينا هنايا. ها انت اختي، ها هي ماما تراجع اتاي. دابا هي الوجهة الى اين؟ سيتي فاطمه. غنمشيو لسيتي فاطمة وغنوريكم كلشي ان شاء الله. تلاقاو في سيتي فاطمة. قالوا بعيد. يا مراكش قالوا بعيد. يا وفيه النخلة والجريد. او فيه النخلة والجريد. تيكاوا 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 تيكاوا. كيقولوا لها. اش كيقولوا لها؟ لا، هاتشيكا هاتشيكاوا هاتشيكا هاتشيكاوا هاتشيكا هاتشيكاوا. دخل مراكشية توفيق، يلا. ومراكش ويا خلعتو على الدري، والله الا خلعتو على الدري. ما عندنا علاقة بالموسيقى. احسن عوارك ادم. ما لبس والو، ما شنو درنا؟ الله، ش ش ش يا سلام. مراكش هذه. هذاك البحر. هذا البحر. يا مراكش قالوا بعيد. يا مراكش قالوا بعيد. يا فيه النخلة والجريد. يا فين النخلة والجبين. حيت خلي ادم يصفق، خلي ادم يصفق عندي. هاتشيكا هاتشيكاوا. اي وي وي وي. ويا سبعة رجال. اقسم بالله العظيم حتى كنحس بولدي كيقول فين انا، مع من انا، او اش هادشي، عتقوني انا. فين حاطيني مع هاد الكائنات هادو؟ الطريق ديال السفر شنو الواد؟ في الماء. ناشف ماشي بزاف. ناشف ناشف. شي انت ما يبانش لكم ناشف. ماشي، ما قلتش انا. انا ما بان ليا. انت هو الدوري من هنا وغيبان لك. هي شو الطريق زوينة مصوبه، ولكن فيها الفراجات بزاف. حيت راه في وسط الجبال انت غادي. بطبيعة الحال تلقى الفراش. فيها الفراجات بزاف. طين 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 طين، فين ما دزتي كتلقاي الطين. غندوز غناخذ واحد جوج قصريات. ها غناخذ واحد جوج قصريات من هذوك القصريات اللي منقوشين، وناخذ وحده عادية. ويلكم ويتهرسوا. غتاخدي جوج. ويلكم منقوشين وحده عادية. ويلكم يتهرسوا. ويلكم ويتهرسوا. جوج منقوشين وحده عادية. ما كاين ثلاثة. ويا ويلكم يتهرسوا. شكون غيهرس؟ الام المغربية ضروري كتقول لك ويلكم. شكون اكثر تهرس؟ شكون اللي اكثر هي تعجن فيها؟ ولا ماشي على العجينة، لا لا ماشي على العجينة. العجينة ما ديكور. ديال الماكلة. ديال الكسكسو. ولا. ودابا قول لي الله يحسن العوال هذوك اللي داروا لك البطوبات ديال الضو الفوق، راه طالعين فوق ودايرين. هذوك راه طالعين بسميتو. طيارة. لا طالعين طلعهم هذاك. القلوه. القلوه. صعيبة طلع. لا راه ما غيطلعوها هكاك، راه مطلعهم القلوه. شنو المسافة. يا ربي الاموال كي داير الله. المسافة. والماء يجري قدامي. سبحان الله العظيم، هو العقبة والماء غادي ليه. طلعه والماء غادي ليه. Welcome to سيتي فاطمة. قلبوا على فين بلاصي وديال. يلا الدنيا عامرة. نقول كيتسابقوا معاهم. ايوا راه حتى حنا اجانب، اول مرة غنجيو لهاد البلاصة هادي. شو كلشي تيعوم واعر، المويه جاية صافية يا سلام. ناضي. الله يتوب. ولدي مستمتع. قول لهم هذا. ها؟ قول لهم bye bye. قول لهم bye bye bye. المنظر واعر واعر. صورها صورها. ها؟ انا نصورك. صوروها صور. عندك عندك عندك. عندك عندك. ولا راه عندك وين؟ انا كنخاف. انا راني عارفه هذا، انا جالس غيشدني غيلوحني. زياد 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 نتحداك تلاح من هنايا. كنت جايب شرط، راه كنت جايب شرط والله تاخسي نتلاح. انا والله تاخسي نتلاح يا. نتحداك تلاح من هنايا. شو قلت ما لك؟ غديرهاش ما غديرهاش، انا عارف. والله شغل. والله ما غديرها. والله شغل. هذا راه الحجر هنايا. راه الحجر تلاح تقطع. وراه غادي ولا غتمشي. وراه تلاح من هنا، تلاح من هنا على راسك شحال. ولا غنتلاح. غيتقصح. كذاب. ياه. كذاب. والله الا واعر. حنايا دابا كان كيسحب لينا هذه البديه. وصلنا، ولكن حنا وصلنا la fin. حنا دابا راجعين للبلاصه ديال الكليسات باش نجلسوا فيها. نشوفوا شي كليسه تكون زوينة نرتاحوا فيها، نشوفوا يقدموا لنا شي حاجة، ناكلوا شي حاجة من يدي الناس ديال سيتي فاطمة، يرحبوا بينا ان شاء الله، حيت حنا غادي نرحبوا بهم الا جاو عندنا المدينة ديالنا. فهمتي؟ يعني نتبادلوا حنا وياهم بزاف د الحوايج. صافا تشري صافي كتبني واو. سي ان حاجة خديناها من سيتي فاطمة. لانه كاينه واحد شبه الشمس صراحة. انا بغيت انا زعما بغيت. oui شكرا. نمشيو للحانوت ناخذ شي حاجة ناكلوها باش نطلعوا بها للشلال، عاد نهبطوا نتغداو ونمشيو بحالنا باش نمشيو شوية في الضوء، حيت الطريق فيها الفراجات بزاف ما يمكنش تخليها في الظلام. هنايا غندخلوا للشلال. واخا تبقتنا. مرحبا بكم في سيتي فاطمة. حنا حاليا دابا في هاد اللحظة هادي في مثابة مغامرة، ها باش تعرفوا مثابة مغامرة. واش انا قطعي من هنا راه دابا هادشي اللي بغيت نقسم لك. واش انا غنقول لا ما نقدرش. واش غتقطعي من هنا؟ لا سيامة ويلي ما كاين حتى الدرجة خايفة. مغامرة. مغامرة غنطلعو. oui bravo. برافو. ادم وادم. ادم كيكتشف. ادم ايام ادم فرحان. هادو سبقونا، هادو ما كيراعيوش. les femmes تيتمشيو عليك بشوية وهما شوف شوف والله الا منظر زوين. واو شوف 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 احسن نهار هو هذا. بلاصة زوينة. واعر. شوف انت طالع الشلال تابعك. يا سلام. ياك كي جاكم الاحساس نتوما طالعين؟ شوية. كي جاكم المنظر وانتم طالعين احساسكم شنو؟ اقسم بالله اول مرة في حياتي كنت شفت حاجة زوينة. واعر ما الا واعر. انتم طالعين شلال تابعكم. شوف شوف ما الا منظر زوين الصراحة. كاين شي واحد عندك. شوف الناس كيتصوروا الناس. شوف الخوت شحال كيغامر. هو فين هو بابا؟ واعر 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 واعر. اللي كتبان بحال ما عرفتش. الله يلا شحال هذا لا تاخذها بابا. خويا. تن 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 تن. يلا سير بصحتك. شكون اللي ندم علاش جا؟ ها؟ لحد الان باقي ما نادم. باقي ما نادمينش. علاش؟ علاش؟ الجو معتبر هنايا. بابا بابا. دابا الا خسرتي فلوسك هنا ما تندمش. لا ماشي مشكل. واخا كاين شي شحاليه. الصراحة والله. ديك الجاوي اجي داك القرداء اجي القرداء. راه كيكونوا باسلين. شوفوا شوفوا اليد الهامستر على من زيناتو اللي لقينا عند هاد السيد هذا. كان ناضي تيلعب وهنا داك السيد كان تيلبس البنات كلها تلبس داك اللباس التقليدي ديال ادم كيقلب شوية غيبدا. ناضي تبارك الله عليه. اما البلاصة فين تصوروا اي حاجة بغيتو ولا اي لقطة بغيتو كيديرها لكم وكتصوروا احسن تصاور وغير ب10 دراهم. شوفوا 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 ليا التصاور، شوفوا ليا الجمال. هادشي التصاور كاملين غتلقاهم في post انستغرام. كنخط اللبن. بلايصه زوينة. كي جاتك هاد البلايصه؟ واعر، انا راه غادي تنتظر. ادم راه ناعس. ولكن الطريق واعرة واخا طريق كامل طويلة. مغامرات، حيت كل فين ما كتزيد كتقدم كتلقى حاجة زوينه. فين ما كتزيد عرفتي دوزنا هذيك غادي البسه شي حال. تتحرك تلقى حاجة زوينة تتنسيك في داكشي اللي شفتي. عجباتني الصراحه. ها باش نكونوا واقعيين، واخا هي فيها ديك الصعوبة. فيها حيت راك طالع في الجبل، راك طالع في الجبل، ولكن راه هي سهله. كيفاش اصلا تتصوبت هاد الطريقة ما فهمتش. والله الا عطاهم الله الصحة الناس اللي طيب. ها باش تلاحظي راه مدوزين الماء وكلشي هنا مطلعينه في التيوات، كلشي مطلعينه شو هنا. سبحان الله العظيم، كوكو ما شاء الله ما شاء الله. خدينا كحيلات شنو خديتي؟ ها. هذه شحال دايرة؟ هذيك 20 درهم. اثمنه عادي مناسبة الصراحه. شنو هو هذا؟ خدينا des souvenirs، قريعه كحل. غير القرعة. هادو قريعه وهادو كحل راهم. هذا غديرهم هنايا. هادو انا والله الا هادشي زوين صراحه، اثمنه مناسبة عادي، 10 دراهم 20 درهم عادي. شوفي معايا. شنو بغيتي يا ماما؟ مازال عجبتني هذيك. زوينة، زوينة زوينة والله زوينة. ها؟ هي هذه، هي هذه. كاينه فيها هذيك كبيرة. هذه كبيرة بزاف ماما، هذه زوينة اللي عزمتي. ناخذ هذه. حتى هذه زوينة. هذه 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 كبيرة بزاف. لا. هلا صافي دابا غير بالطول. مالك؟ دوزي دوزي. مالك؟ عليك الحجرة ودوزي. ويلي ويلي، انا ندوز سير. انا تابعك. الله يوسخك، باقا النطرة. شوفي قلما كي داير مكلاصي. تقريبا وصلنا. والله صار عين هاد البلاصة، قسم بالله لا صار عين، واعرة واعرة بزاف واعرة. عرفتي اخوتي راه كنبغي نشد، ولكن راه الطريق واعرة صعيبة، الطريق صعيبة، ماشي صعيبة بزاف ولكن المهم زوينة وصعيبه ومشوقه. واعرة واعرة. ويلي ويليات كدير هزية. كنغسل في الماء. بارد. بارد. شو المسخوط، شو المسخوط غادي هو والولد، شو المسخوط صعيبة، قال لك طلع تما توقع. شو بالك طالعين فوق؟ واو واو، قال لك صعيبة طلع تما. يلا. شوفي قرب الصحراء حيت انت هاد الدري غنبقى انا وياك، بارك علينا. شوف شوف. انا وقدام باقي تحت. ويلي ويلي، قد ما كنقربوا قد ما المناظر كتوعى. واو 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 واو، واخيرا. واخيرا الوجهة ديالنا وصلنا لها. ويلي ويلي، يا سلام، ما شاء الله. حبيت هاد المغامرة الصراحة. ما شاء الله. ها شنو عطونا الراي ديالكم في هادشي؟ ها؟ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، واعرة واعرة. خولك كي هاد المنظر ويلي ويلي ويلي. نتحداك نتحداك، حيدي تبرديلكم. ويلي ويلي، غديرها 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 غديرها، ولا كيديروها بجوج، غيديروها توفيق. زياد حيد تبردينا. ما شاء الله ما شاء الله. هو السروال. ويلي، انا غنطلع هدى هي الاولى. تشيا ولدي غيبقى قدامي ما شاء الله. ماما تعادل. يا ربي حبيبي يا ربي. ديرو ديري ديري وش هذا؟ يا شيخ باش ما تحكيها. وديري. ماما تقلق. شوفي كثير. غيرت غيرت. كيطلق ده كيزلق هاد الدري كيزلق عندها. ماما انت اللي بتعرفي لا ماما. طاولة طاولة. فيها داك الشلال. شوفي ها شوفي فوق. حسنات. خرجي تدبر هذا. نوض. انا اللي كدبر. خولة خولة خولة. ادم وادم تضحكوا. ادم خرج لسانه. خرج لسانه هو صافي. ادم اشرب. طيب يبارك عليه راه بارد. الله يلا بارد. ما شاء الله الله سبحانك يا خالق يا مبدع سبحانك الله. دابا حنايا هابطين الهبطه ما بيهاش الصراحة ساهله وصعيبه حتى هي. المهم صعيبة درناها. المهم شفنا واحد المنظر ما نندمش عليه. انا كيف قلت لسهام غنعاود نقولها فهاد اللحظة هادي انا ملي وصلت القمه الفوق تغرمت. عرفتي واحد الجمال واحد الجمال ديال داك الشلال اقسم بالله لا يا سلام. اي واحد كنصحو الا جا مراكش ولا سيتي فاطمة ضروري يطلع على سيتي فاطمة احسن من وريكا. سيتي فاطمة تعرف باش تعرف بطبيعة الحال حيت هذاك الشلال هو اللي عطاه جمالية اكثر. دابا خوتي نهبطو ناكلو. كانت تجربه واعرة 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 واعرة. واو بابا لقى بلاصة. يلا نوريكم بلاصة واعرة. بلاصة واعرة واعرة واعرة. شوفوا هالشرطه هذيك البلاصة نتوما تطلعوا حنا نوقفوا قدام. علاش؟ اصلا نتوما كشاكه. الله يا سلام. ربي الحبيب عينا. الله ماما ماما قاورية. قولوا قولوا الحقيقة ماما قاورية تغلطت من هنايا. واعر هاد المنظر واعر. عرفتي ولدي والله ما بكى ولا دار شي حركة. كان دابا واقف ولا كنا في الدار ولا دابا كنت تقريبا هاد الساعتين ولا ما عرفت اكثر من ساعتين كنت رضعتو فيها شي 10 المرات حيت ولدي مولف ليا رضاعه بزاف. ولكن شو سبحان الله العظيم كيعجبو تا هو وعيش الاجواء وفرحان يا سلام. هادو شنو كيديروا؟ الماء بارد بارد. انا كيبان ليا غادي ندير كيفاش كدير؟ زوين. ولكن غير شوية بارد. اشنو شوية؟ راه قالوا لي بزاف. لا شوية متاكد؟ صافي على حسابك. على حسابك. ناري على حسابك. على حسابك. على حسابه قال لي على حسابه. ربي انا غادي نسلق. لا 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 بارد بارد ما كتكذب. وانتي معها الا قلت لك بارد. ولي بارد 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 بزاف بارد. تهبيله هذيك شحال تهبل. بارد. شوفي ماما مالها؟ هي الريحة في البلوك الماء خلي فيه الماء باش يبرد. باش يبرد. ولا بصح والله الا فكرة وفكره العائلة عندي والله ما بارد بزاف ما تقدرش تخلي فيه رجلك بزاف ولكن واعر زوين. دابا ملي جلس عاد هو غيتفكر الجوع فهمتوني. دابا ملي جلس عاد هو بحالنا حتى حنايا. شكي ادم ادم وليدي ادم. شو كيضحك؟ ادم ادم. ادم ماما. سيام. ماما. وسيام. اولا ندردبو. وسيام. علاش قالت لك برد؟ انت حيدتي رجليك. بارد. انت حيدتي رجليك. انا عجبك الحال. ماشي نقول لك ادم. كايشر مستمتع ولد. دابا نجربوا الماكلة، ما عرفت سموني اشنو فيه هنايا. كاين طاجين راه طاجين. كاين طاجين brochettes، طاجين ديال الويستيك مع ديال الشادر مع. هذاك يمكن اللحم وفيه الكركاع واللوز وفيه تاكل مزوقين من الفوق. على اللحم بالبرقوق. كاين طاجين الدجاج مع الفريك. لا ادم كيعوم. يا ادم والله. فرحان. دابا المرحلة الاولى توفيق كانت ناضيه ديال الشلال، كانت ناضيه تجربه كتستحق المشاهدة. والتجربة كتستحق التجربة، ماشي كتستحق المشاهدة وكتستحق التجربة. بالنسبة دابا دزنا المرحلة الثانية، مرحلة القصص. غنجربوا على التماره كاملة ديال طلعنا في داك الجبل وكذا وجانا الجوع، هضمنا الفطور مشى ما ناكلو عاوتاني ضروري. ايوا عمر. دابا لقينا واحد الجليسه، هاد الجليسات واعرين واعرين، جلسنا فيها. كوموندينا على اربع طواجن، جوج دجاج بالفريت وجوج ديال اللحم بالبرقوق، ومعاهم les salades وال dessert ديالهم، ونتمناو يكونوا مزيان. وهذا المستر، هذا المستر ويلي مالكم شنو لقيتو؟ لقينا تصيدو. جالسين شادين الواد ونكالكو الصنداله نطلعوهم. ادم فرحان. ادم ها هي الصنداله ديال الغزيرة. عندك يا ماما لابس تخاشر دار قبيلة. شوفي غدا ما تولي ظالم، ما تولي ظالم باش من نيتك. راه البنوكه وهذه الثلاجة مفتوحة. دابا يا جاتنا الماكلة، ها هو قداش الطاجين ما كبيرش بزاف الصراحة. باقي ال dessert اللي باقي ما جابوش لنا. شحال قد الطاجين مثلا؟ واحد ولا جوج؟ هذا خصو ياكل واحد. واحد ونعرف. هذا الطاجين هذا خصو ياكل واحد صراحة باش نكونوا واقعي. المهم دابا نديرو الماضي. شوف مرحلة التذوق اختي. ولا لاباس شلاضه. بابا داك شلاضه. ايوا نشوفوا الطاجين يعني العمدة. شلاضه قال لك الطاجين هو كلشي. خولا تصوري الطاجين تما الطاجين ديال اللحم. نحيد انا وهذا زوين. بحال الطبلة مع الماء، فهمت؟ الطاجين ديال اللحم زوين. ندوق الطاجين ديال الدجاج. لا الوقت. طواجن بابا زوينين، تجيب بحال شلاضه. طواجن زوينين. لا طواجن زوينين والله، واخا غاليين الصراحة. الطاجينات عندك ديال اللحم طيب على حقه طريق وزويون، ولكن الكمية حتى شي ما فيه حتى شي مشكل، ما فيه حتى شي. بالنسبة لي انا ياكلوا واحد، ولكن حنا ما خلينا فيهم واحد حيت بنين، حيت انا بالنسبة لي بنين ديال اللحم زوين، ما خلينا فيهم حتى شي حاجة، جاني شوية مالح صافي. واخا مالحة ولا ما خلينا فيه شي حاجة والله الا، ولكن بنين. الله يجعل البركة، الله يجعل شي بركة. دابا نستناو ال dessert. اخيرا جانا ال dessert اللي هو فيها وقيله التفاح، يمكن حتى البنان وقيله. الخرجات الملاح. الخرجات الملاح مع ادم. الخرجات الملاح les couches جاب الله لقينا فين نبدلوها. ضروري ضروري. وعاجبو الحال فرحان شي الحال. ما نسوقش. وحده مسكينه كتعاود تماك. حيت ما غاديش للدار ولا شي حاجة، غادي direct غنمشيو لبلاصه اخرى. الله 10 دراهم، الله يسهل عليك، الله يعاونك، السلامه. حنا خدينا واحد جوج كيسان من هادوك وجوج كيسان من هذا، خدينا هاد، خدينا جوج طويجنات ساهل. صراحة هادشي زويون هنا كيجي des souvenirs. سلطانات بحال هكا، original هيدا هي الصراحة. وهاد أنا كيفان. هاد الكيسان زوين واعر، خديت واحد نفسه. نحاول نقول لكم على الحوايج كامل. لباس هادو تا هما مزهريات، غرارات، جنات. انا كيجيو تماثيل. هادشي جنات. سكات. شي زوين الصراحة. ودابا اجي نمشي نشوف هاد المحل هذا تا هو شنو فيه. الشامبي هذا هو، صراحة زوين. شوف هذا زوين صراحة، هذا زوينين. سويكات ضروري ناخدو شي سويكات، شي هذا، شي في مراكش. صراحة زوين، مراكش اللون المفضل ديالي. كيجي فيه هادشي تا هو زوين. هادشي كيجي فيه. ماما، واش مصاوبين هادشي اللي هنايا؟ واش مصاوبين هادشي اللي هنا؟ اه دو الطريبش صويك تا هو زوين. تخيروا وفضلوا. شحال انا غناخد ضروري شي حاجة. غتكون الوجهة ديالنا سيتي فاطمه. سالات. كانت تجربه اكثر من رائعه، اكثر من رائعه، زوينه، واعره، الماكلة في المستوى، كل شيء ناضي كيف ما قلت لكم. الماكلة فقط تعقيب، لان تعقيب الثمن زايد على الحجم صافي فقط، اما البنه كاينه واعره. فغادي نمشيو دابا للوجهه الثانيه، ولكن باش ما نطولوش عليكم الفيديو، الوجهة الثانية غندير لكم يتبع، يعني الوجهة الثانية من وراء هذا الفيديو غتشوفوها. الوجهة الثانية غادي تكون هي. هي حتى الفيديو تشوفوها.